اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ايه رأيكم بقى في الأكلة الحلوة الجميلة دي؟ شوية رز وشوية سمك وحبة سلطة من الآخر. بصوا بقى، شايفين السمك الصغير اللذيذ ده؟ طعم جدا وطعمه حلو قوي قوي. ده ابن عم الجمبري. ده سمك بربوني صغير، بيدي طعم الجمبري بالظبط ويمكن أحلى كمان. طعمه حلو قوي مع شوية الرز بقى بالبصلة دول وشوية السلطة، يا سلام. عسل. بصوا أنا مشبكاه في بعضه ازاي. اعملوا لي لايك للفيديو واشتركوا في قناتي، وتعالوا بقى اقول لكم انا عملتها ازاي. طبعا كلكم شاطرين وبتعرفوا تعملوا كل حاجه، بس انا هوريكم انا عملت ازاي. يلا نسمي بسم الرحمن. بسم الله. بصوا بقى، انا غسلته ونضفته وتعاملت معاه كانه سمك كبير بالظبط، بس بحنيه طبعا وبرقه لانه ما يستحملش. قشرته، فتحت بطنه، نضفته، قصقصته، كل حاجه عملتها فيه، بس بالراحه. دقيت التوم، حطيت عليها معلقه كركم وملح وكمون وكزبره ومعلقه خل ونص ليمونه، كل حاجه. بصوا بحيقه ازاي بالراحه قوي. بس هركنه على جنب بقى كده يتحيق في بعضه على بال ما احضر البصله بتاعت الرز. جبت بصلتين حلوين بخرطهم اهو بسرعه كده. وفي الحله وحطيتهم وعليهم حبه ملح وفلفل اسود وقلبتهم وسبتهم برضو، وهرجع تاني للسمك بتاعي. بعد بقى ما شرب التوم كده، جبت ورقه فويل صغيره حطيتها عشان اوام اوام بعد ما اخلص امسكها ارميها، مش هوسخ اطباق تاني. بصوا بعمله ازاي بالراحه قوي. همسك بقى كل خمسه كده واشبكهم في بعض، اضغط عليهم من الديل من فوق، مش هيتفكوا ابدا. او بعملهم خمسات خمسات في وش العدو. شايفين؟ بكل سهولة. بس جبت الطاسة حطيتها على النار، أول ما الزيت سخن حطيت فيه قشرة ليمونة عشان ما يبقاش فيه ريحة سمك في البيت، ونزلت بقى بالخمسات بتاعتي. هيفضلوا كده زي ما هما متماسكين في بعض، مش هيتفكوا أبدا. برضو التقليب بالراحة برفق خالص كده. وطعمه مسكر جدا. أنا أحب أوي السهلية المشوية، والسمك ده المقلي، وأحب الدنيس المشوي. يعني دايما بميل للسمك دوت والحاجات اللي هي الصغيرة عشان بيبقى طعمه مسكر كده. السمك الكبير قوي بيبقى سمك بتاع، بس مش حلو جدا. هو كده خلاص. هطلعه بقى على ورقة كده اللي هي ورق النشاف في الطبق، يتصفى معايا، واحط الباقيين ارصهم. انا ما بسيبش الطاسة فاضية، يعني انا دول هطلعهم اروح رصة الباقيين التانيين. بستغل اي مكان فاضي احط فيه اللي لسه ما استويش الني. سريع سريع كده بسرعة، ما بياخدش وقت، يعني ما بيتحطش ويتساب في الزيت كتير، لا. هي تقليبة والتانية واروح مطلعة. هرجع بقى للبصلة بتاعتي كده بعد ما احمرت اهي وبقت حلوة، هروح نازلة عليها بالرز اللي انا غسلته. الرز البلدي بتاعنا الجميل، مش محتاج مية زيادة، يعني المعيار قده مية. هنزل بقى بالتوابل، ملح، كزبرة، كمون، شوية قرفة، بس اروح نازلة بالمية وخلاص. وادي السمك بتاعي خلاص خلص. وعملت طبق سلطة جميل حلو اهو.
والرز كمان خلص، هحطه في القوالب بتاعته عشان اعمل شوية ديكوريشن كده. وبالهنا والشفا. ايه رأيكم بقى؟ شايفين البخار طالع ازاي؟ السمك ما تفكش خالص، زي ما هو.